القناة الإخبارية الجديدة صوت الشعب. بينما ينشغل كل من المغرب والجزائر في تبادل الأتهامات، يقبع 65 نازحا سوريا دون مأوى بين حدود البلدين المعروف سكانهما بالكرم وحسن الضيافة، فيما وضعت شابة حملها في العراء دون مساعدة طبي. مصادر موثوقة خاصة بجريدة هسبريس الإلكترونية أكدت أن النازحة السورية وضعت مولود أطلق عليها شباب المدينة اسم زوي السافنة تيمن بالوادي الذي يعد أصل الحياة في كيك، فيما مني طلب اللاجئة النفساء برؤية الطبيب بالرفض من قبل السلطات المغربية. ولفت المتحدث الانتباه غير راغب في نشر هويته إلى أن المرأة وضعت في العراء على مستوى سفح جبل تغلا دون الاستفادة من التطبيب ولا الأدوية، وفي ظل درجات حرارة تفوق 40، متسائلا عن وضعها الصحي ووضع طفلتها في غياب أبسط مقومات البقاء على قيد الحياة. وأشار المصدر ذاته إلى أن ساكن مدينة كيك تعمل كل ما بمقدورها من أجل تقديم المساعدات، إلا أن عناصر الأمن والجيش تمنع الجميع من ولوج المنطقة العسكرية، مؤكدا أن النازحين السوريين يضمون أطرا ومثقفين وبينهم طبيبة ومهندسون، ويلاقون حصارا ومعاملة سيئة وفق تعبيره. وانتقد المتحدث تغليب البلدين للمنطق العسكري والأمني على حساب الجانب الإنساني، لافتا إلى أن ردود فعل المغرب اتسمت بالبطء في اتخاذ القرارات التي اقتصرت على حصار النازحين في منطقة جدباء دون خيام ولا طعام. مأساة إنسانية حقيقية يعيشها السوريون في هذه المنطقة، خاصة أن بينهم رضعا وأطفال صغارا وشيوخا يلفح وجوههم لظى الصحراء وينهكم الجوع والعطش. يختم المتحدث حديثه لجريدة هسبريس الإلكترونية. وكانت هسبريس سباق لإماطة الفهم عن وصول فوج من اللاجئين السوريين إلى مدينة فيكيك عبر الحدود الجزائرية، قبل أن تقوم السلطات بمحاصرتهم وإعادتهم إلى الموضع الحدود الذي نفذوا منه، لتندلع بعد ذلك حرب بيانات واتهامات بين البلدين الجارين. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر إعجاب واشتراك وشارك ذلك مع أصدقائك. صوت الشعب.